ام ابراهيم هتقلع الطرحه. انت لبستيها اصلا عشان تقلعيها؟ انا مش محجبه يا جماعه، ادعوا لي لو نجمه ابقى محجباي. والله لسه يا جماعه ما اتحجبناش. عارفه انت الناس اللي بتربط الطرحه كده؟ بصي كده ايوه يفضلوا ياكلوا من خدودهم من هنا. ده بيبقى لا عشان يا جماعه وياكلوا الدجن. ما نعرفش ليه ماشيين في الشارع عاملين كده، ما نعرفش ليه، وشهم شبه الزيتونه كده. مش عارفه ليه بيعملوا كده يا جدعان، الحركه دي بيعملوها ليه؟ عارفين انتوا الناس اللي بتربط الطرحه كده؟ صادفكوا حد من اللي بيعملوا كده دول؟ لا اهو يا دوبك شفايفها بس تبقى شفايفها عشان لو جت تبوس حد ولا عشان اللغط. بيعملوا كده عشان اللغط والله. بيقولوا المصحف بيحزوا الحته دي عشان اللغط. صح. طب ما انا عندي لغط انا كمان بيداروا اللغط. ستك بتعمل عشان بيبقى عندهم لحمه هنا ياما زي حالاتي كده، صح؟ بصوا لا احنا ما عندناش لغد كبير. وتحب كيف بالبلاوي دي؟ احنا على الريحه يا دوبك. احنا ما عندناش ده حاجه بسيطه. بصوا بس لو نشيلوها خراب الوش بقى يترسم. عارفين انت الرسمه اللي هي تبقى بقى انجلينا بقى في نفسك. بصوا المنظر، بصوا الفرق. ما فيش اصلا، انت كده يعتبر الفرق لو ضئيل. العيد اللي كده بترسم الوش كله. الحته اللي هي دي لو عملتها نبقى في حته ثانيه. بصوا